بسم الله. بسم الله. شايف ايدي ابو قاسم. الله يسلمك. يلا ابي، يلا الله يرضى عليكم، يلا. تفضلوا. شو وين الحريم؟ جوا بالأوضة عم ياكلوا خالي. صحتين وهنا ان شاء الله. شو بنا ابو شهاب؟ شايفك ما ورا بعضها. لا لا ما في شيء، عرضية. خير صار لك. شلون الكوباية؟ يا الله يسلم ايدين اللي كبكبتهم. بعد اختي سعاد ما حدا يطلب. في العافية ان شاء الله، في العافية. قول الله اخي ابو قاسم، قول الله. الاكل على قد المحبة اخي. الله يديم علينا الجمعة يا حق. امين يا رب العالمين. شو بعصام؟ ما بدنا نفرح بعصام ومعتز؟ شو بقى يا ابو قاسم؟ معتز ما راح جوزه قبل ما جوز عصام، وعصام ما راح جوزه قبل ما يختم الكار. شو بعصام؟ عين الله عليه، معلم وبيرفع الراس. قل له خالي، قل له. نقطنا بسكوتك انت. الحلاقة ما قلنا عليه شيء اخي، الحمد لله ختمها وصار معلم، نختم له بالعشرة. بس كار مداوات الناس والعطارة لسه بده فت خبز. شو الحكي الزهري؟ معناتها ما رح نفرح فيه ليصير عمره 25 سنة. حلا بقى، حلا. والله انا اللي عندي قلته، الباقي هو شطارته بقى. سارة اليوم عند ابراهيم، مالك رايح؟ لا مالي رايح، بالي ماله رايح اليوم. لا خير ابو العز، شبك؟ ما في شيء بس تعبان شوي. مشان هيك تأخرت على الشغل الصبح؟ ايه مشان هيك. ولا يهمك ابو العز، هلا بتشرب كاس شاي وبتروق دمك. رياض، قوم اعمل لنا كاس شاي. على راسي معلم خاطر. رياض، امرك معلمين. مين قال لك تعمل الشاي؟ المعلم خاطر معلمين. خاطر تعال عندي كمل الشاي انت. دوري يا بي. ولا ليش عم تشغلوا للرياض بمسابقة الشاي؟ لك هذا معلم أكثر واحد فيكم، هو اللي بده يعمل لكم الشاي؟ والله يا بي أنا تنضرب وبتعمل الشاي بإيدك، مو بتضيع لي وقت شغيل عم يرمي شغل، عم تفهم؟ عم بفهم يا بي، عم بفهم. بتروح عند حاج مأمون بتاخذ من عنده تنكة سمنة حموية، أنا وصيته عليها امبارح، بتوصلها على البيت وبتشوف أمك إذا بدها شيء. حاضر يا بي، حاضر.